السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة ان شاء الله هنعمل الجمبري. يعني اكيد صدفة مرة ان احنا كلنا جمبري مثلا في مطعم او طلبنا اوردر وكان طعمه حلو كده، في حاجة انتي مش عارفة سرها ايه فمخليه طعم الجمبري مختلف. انا جبتلك السر النهاردة، تابعي معايا الفيديو وسمي الله وتعالي نشوف الطريقة والمقادير. معايا نص كيلو من الجمبري، هبدأ اقشره، بشيل الراس والديل وبشيل القشر بتاعه من النص، ولو في الخط الرملي اللي ورا بتشيليه، بس انا كان بتاعي جاي متنضف يعني متشال منه الخط الرملي. بعد كده بغسله كويس قوي وببدأ ان انا احط عليه التتبيله، وتقشيره سهل خالص مفيهوش اي حاجه زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما خلصت الكميه كلها هكون مجهزه معايا هنا التتبيله. دي حوالي معلقه كبيره كده من الليمون، ومعلقه كبيره برضو من الخل، وهيكون كمون وتوم باودر وبصل باودر وبابريكا، من كل حاجة نص معلقة صغيرة، وهحط كمان قشر الليمون اللي انا عصرته. هقلب بقى كويس قوي وهغطيها واحطها في التلاجة، يعني مثلا بتاع ساعتين كده ولا حاجة. وطبعا مش هحط عليها ملح ولا فلفل اسود دلوقتي خالص. هدخلها بقى التلاجة واطلعها وقت القلي على طول. هنا بقى بعد ما خرجتها بحط عليها الملح والفلفل الاسود، يعني نص معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، واقلبها كويس جدا. وبعد كده بقى بجهز خليط الدقيق. هنا هحط ربع كوباية من الدقيق ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر ونص معلقة كبيرة بيكنج باودر سوري، ونص معلقة كبيرة من النشا، واقلبهم كويس جدا. وابدأ بقى ان انا اجيب الجمبري بتاعي، اغلفه كويس جدا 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 بخليط الدقيق ده، علشان هو ده اللي هيديله اللون الذهبي الحلو ده. وطبعا بيبقى طعمه كده يعني مقرمش كده، قرمشة خفيفة بسبب النشا. هنفضه من الدقيق كويس جدا، وابدأ ان انا اطلعه كده مثلا على سيرفيس او على صينية حتى، علشان هحطه في الفريزر يعني حوالي مثلا نص ساعة او ربع ساعة، وبعدين اطلعه على الزيت على طول. دي كده كده خلصت الكمية كلها، هدخلها الفريزر وبعد كده هطلعها على الزيت يكون سخن. طبعا في زيت يعني ما يكونش غزير قوي، يكون متوسط والحرارة متوسطة. هبدأ ان انا احمر الجمبري واحدة واحدة بعيدة عن بعض علشان ما يلزقش في بعض. اول ما ياخد اللون الذهبي الحلو كده من تحت بقلبه على الوش التاني واطلعه من الزيت على طول، هو ما بياخدش وقت خالص في الزيت. طبعا الجمبري من الاكلات اصلا السريعة اللي بتخلص بسرعة جدا، يعني ما بياخدش في تحضيره حاجة خالص. انت يا دوب بتغسليه بتتبليه وتحطيه في التلاجة وتطلعيه بقى وقت ما خلاص بتكوني بتجهزي الاكل تطلعيه تحمريه، يعني ما بياخدش وقت خالص فعلا. بصوا بقى اول ما خد اللون الذهبي الحلو ده هبدأ ان انا اصفيه بمصفى كده من الزيت، وبعدين احطه على مناديل او ممكن تحطيه في مصفى برضو بحيث ان هو يصفي زيته كله. وبعد كده خلاص بيكون جاهز معايا، واهم حاجة ان هو يتقدم سخن. انا طلعته هنا على مناديل علشان يصفي الزيت بتاعه، ممكن تطلعيه على مصفى عادي خالص. هكمل بقى بقية الكمية بنفس الطريقة برضو، اهم حاجة اخد بالي ان الزيت ما يكونش سخن قوي. ده بقى كان شكله بعد ما طلع تحفة جدا، وريحته يعني انا حاسة ان ريحته واصله لكم. ريحته فظيعة وطعمه بجد هيعجبكم جدا. اعتمدوا الوصفة دي، والمكونات بتاعته التتبيلة بتاعته يعني بسيطة قوي، ما فيهاش اي حاجة، كلها متوفرة في البيت من غير بقى حاجات كتير ومن غير تعقيد كتير. هيطلع معاكي احلى من المطاعم. تحفة جدا، يا رب تجربوه ويعجبكم. ده بقى كان الفيديو بتاعنا النهاردة، يا رب يكون عجبكم. اهم حاجة ما تنسونيش في لايك وشير واشتراك في القناة، وطبعا تعليق حلو كده علشان قولوا لي اللي جرب الوصفة يكتب لي طلعت معاه ايه. وان شاء الله نتقابل على خير في فيديو جديد ووصفة جديدة. السلام عليكم.